راه كثروا فيه، ماشي اشنو رايي، كثروا فيه لانه عرفتي جاب هذا الشيء، جابوها السكوت، الناس سكتات في 81، الناس خرجات وعطات راسها للنحيره. نموت اسيدي، غنخرج نموت. ولا هذه المصيبة اللي وقع دابا، علاش سي خلوص عنده الفلوس، الاخرين عندهم الفلوس، كلهم عندهم مادة، علاش غادي نتابعوا الفقير؟ فقير عفس على والدين امو. علاش؟ قول لي علاش حنا علاش نطيو قلتو غادي نديروا المخطط الاخضر في 2008؟ باش فادنا هذا المخطط الاخضر؟ فينا هاد تحلية المياه؟ احنا باقيين لحد الان كتقولوا راه ما كاينش المياه، راه كاين هذا، ربي يعطيكم الشتاء باش ربي داركم حنتكم. واش درتوا لينا؟ كتشدوا تتعاونوا دوك الفلاحة اللي كلتو، لان الفلاح باغي يعمر جيبو، وليتو تشدوا مطيشه تخرجوها لنا لافريقيا، البصله تخرج لافريقيا، البطاطا تخرج لافريقيا، الخضر ديالنا والفواكه ديالنا تخرج لاوروبا، وحنا اش كناكلوا؟ ولينا كنبيعوا la majorité ديال الانتاج ديالنا وخلينا البلاد. اشنو اللي كان تيوقع شحال هذه؟ فين وقع التغير؟ التغير وقع ان شحال هذه كنا كنبيعوا لاوروبا، اوروبا عندها des normes باش كتشري. الان ولينا كنبيعوا لاوروبا والافريقيا، افريقيا كتشري خارج les normes اللي تجي كيشريو من عندك. اذا ديك la partie ديال المطيشه اللي كانت تتباع في المغرب ولات كتمشي لافريقيا. اذا التصدير هو السبب. طبعا. ماشي البرد. لا لا لا، حيت الحكومة اليوم قالت لنا البرد. راه هي حكومة البرد. فين غادي نديروا الاكتفاء الذاتي ديالنا؟ حنا نعيشوا فيه، حنا المغاربة، حنا اللي محنين فيه. عطي لشعبك. انا من هذا المنبر كنتوجه لجلاله الملك محمد السادس الله ينصرو، يجي يشوف هذه الحالة ديال هذا الشعب ديالو راه كيتوفى، الشعب ديالو راه كيموت، راه حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. كاع الناس عندها الفلوس، راه حنا ما عندناش، راه كاينين الناس اللي ما عندهمش باش ياكلوا. وانا جيت غناخذ مطيشه ولدي لقيتها 240، يشهد عليا الله غدا القيام ويحاسبني بها. لقيت مرا حدايا كدوي وبكاتني، بكيت في الداخل ديالي، بكيت. علاش؟ قالت لي شوف الشريفة كنت كنجي انا ما بحاليش، انا عندي عبيات، قالت لي ما عنديش الراجل، كنسعى نسعى باب الله، كنا كنسعاو باب الله. قالت لي كنجي وكناخذ ديك المطيشه، كانت قال وليداتي كنغفل عليهم مع 12، كندير فيها مليحة ونديرها لهم في خبيز او نشري بيضة، قالت لي ونفقسها عليها ونعطيهم ياكلوا. دابا قالت لي ما ثلاث قدرت نوصل، ها المطيشه قالت لي ب 240، باش غادي ناخذ نعطي لهذوك الوليدات؟ هو الخبز هو تاي، الخبز هو تاي ما كايناش كنوصلوا ليه، حتى هو غالي، كلشي غالي، الزيت غالي. قالت لي ما تقدريش تجيبي الزيت، باش قالت لي غندير هاد البيض، البيضة قالت لي ولات 28 فعلا، والبيضة ب 28 الحماق هذا، وراه تصات يا هادي، راه فوت هاد المغرب، راه حنا ماشي، راه واش نتوما التجارة بغيت تنميو التجارة على ظهر الشعب؟ راه ما يمكنش، ونضرب في حاله الضعيف، نضرب في حالته ونشوفوا من حقه. وراه شوف راه كلشي غادي يخرج، راه كلشي غادي يخرج، كلشي باغي يموت دابا، كلشي، حنا كنا بغينا نتوفاو صافي بسلامه، فاتت العظم، فاتت العظم اولدي، خرجوا نموتوا، لانه حنا الناس كتوفى اصلا، كتوفى وهي واقفة حيه. تتكلم بحرقه لاله على وبطبيعة الحال دابا انا عشت وكنشوف الضعفاء قدام عيني، انا الحمد لله وشكروا لي، كاين عندي la retraite ديالي قاده نهز راسي وهزه عائلة، ولكن لا راه كاين اللي ما عندوش اوليدي، كاين اللي ما عندوش، واش باغي؟ يلا ها انت، ها ال cerises مسكين 180، واش هذا؟ اش هذا؟ ماشي مصيبة هذه؟ دابا كتشوف الناس اللي حدايا كيجيو مساكن كنساعوا كنحاسنوا، ولكن راه اليد قصيرة والعين بصيرة، ما تتقدش تعطي لهذا، ولكن ما عندكش لكل شيء الناس. انا كنقول لهم اتقوا وجه الله، راه قدام القيامة راكم لاقين الله سبحانه وتعالى وغادي تحاسبوا.